سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم الجزء الثاني تاع خياطة الروبة اللي فصلنا على الفيديو اللي قبله. لان البنات عندي جهة الخلف، راح نخيط المنتصف تاع جهة الخلف، من بعد راح نخيط les pinces. بعد ما خيطت les pinces وجملت الظهر وال surjeté، راح نضرب نزيد نخيط البطان. لهنا البنات راهم surjet، واللي تحب دير la vaseline دير. راح نزيد نخيط قيس 1 cent. ولهنا بعد ما جملنا الجهة الخلفية، دوك راح نجملوا الجهة الامامية. كما راكم تشوفوا فصلنا les pinces princesse. لهنا البنات، عندي العلامة تاع الخصر، راح نخلي لهنا ندير حسابي قيس 1.5 سنتيم. وراح نبدا الخياطة من الجهة التحتانيه. من بعد راح نزيد نركب البطان للرقبه، راح نبدا الخياطة منها. بعد لهنا البنات كنخيطو 1.5 سنتيم منا. من بعد لهنا راح كي تلحقوا بلاصة الحلمة، لهنا راح ننقصوا فيها، نديرو الخياطة تاع نص سنتيم حتى نكملوا ال pince، باش لهنا البنات تجي شوية راح شوية bombée لهنا، ما تجيش تجي هنا شوية في الخصر مزيره. قبل ما نكملوا الخياطة البنات، جبت لكم les burkinis للمحجبات. شوفوا البنات، هذا الموديل فيه les tailles كيما راكم تشوفوا لهنا، يعني حاجة راح تحتاجوها في هذا الصيف. عندي ثاني الموديل هذا فيه les tailles كامل. لهنا البنات، qualité يعني ما شاء الله. كاين ثاني هذا الموديل تاع البنات كيما راكم تشوفوا فيهم، كيما راكم تشوفوا في التصويره، فيه les tailles كامل، L، XL، double XL، 3 XL. يعني البنات qualité ما شاء الله و qualité تاع l'importation. راح نفتح لهنا امامكم حبه. كما راكم تشوفوا البنات، qualité ما شاء الله. فيه 4 pièces. هذه الجيبه تاعو وال bonnet، وفيه deux couleurs. راح نحط لكم هنا الرقم الواتساب، واللي راح تجي من القناة راح يكون عندها برومو. هذا البنات للمحجبات، كي تعيطوا في الواتساب اللي يقول راح نجي من القناة راح تكون عنده تخفيض. بعد ما كملت ركبت الشريط لهنا، لان البنات راح نجبد وندير الكشكشه تاعي. تقدروا تزيدوا تعاودوا طريق واحدة اخرى. بعد ما كملت خيطت الروبه، كيما البنات بقاو لي غير الاطراف وبقات لي les manches نركبهم، لان كملت المراوح هذو. راح منين كرونتينا وحاكمه المنتصف بعد ما كمشتها لزقه لنا ب les épingles، ومنها راح نقيس 8 سنتيم، 8 سنتيم ونكرونتي ونركب ال manche. راح نحط المروحة لهنا. نخلي منها قيس الطابق ونكمل نلزقها ب les épingles كامل ونكمل الكشكشه تاعي حتى المنتصف. نكمل الكشكشه ونكمل نجملها، راح نشوفوها في الاخير.